بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد